سبحانه وأشكره على واسع رحمته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمره نافذ وحكمه قاطع ووعده صادق، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله هاديا وبشيرا وجعله للخلق نذيرا، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الذين جاهدوا في سبيل الله صبرا واحتسبوا في مرضاته أجرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فهي زاد القلوب وسراج الدروب ومفتاح كل خير، بها تنار البصائر وتطمئن الأرواح وتستقيم الجوارح. في خطوة ألوان الحياة وتحدياتها يجد الإنسان نفسه في حاجة إلى شعور يؤدي القلق ويمنعه الطمأنينة والسكينة وتبعد عنه الخوف والشك. مفتاح هذا الشعور هو حسن الظن بالله الذي ينبع من الثقة بحكمة الله والتدبير، والإيمان بأن كل ما يجري في هذا الكون يسير وفق نظام دقيق، والذي يملأ القلب يقينا بأن الخير حاضر حتى في أشد المصائب، وأن وراء كل محنة حكمة ورحمة سواء أدركناها في الحال أو تزلت لنا في المعالي. ومن امتلأ قلبه بالثقة برحمة الله وعدله وحكمته رأى الفرج قريبا حتى في أحلك الظروف. المؤمن الحسن الظن بربه يمضي قدما في مسيرة حياته بثقة واطمئنان، موقنا أن الله يعده لمستقبل مشرق يعيش بالأمل في رحمة الله وعطاياه التي تفوق الوصف وتتجاوز التوقعات، فتحركه قوة الإيمان إلى السعي والإبداع بشجاعة وتفاؤل. من سنة الحياة الابتلاء الذي يأتي فجأة ليختبر الصبر ويزيد اليقين، وهنا يبرز حسن الظن بالله قوة تحول المحنة إلى منحة والحزن إلى حكمة. المؤمن الواثق بربه يدرك أن الابتلاء عابر، وأن الصبر يعقبه نعمة ترفع قدره أو درس يقربه إلى الله. التوكل على الله غذاء حسن الظن بالله ومصدر عظيم للقوة المعنوية التي تحمي الإنسان من اليأس والإحباط في مواجهة الهموم. ومن توكل على الله بصدق تشرف قلبه الثقة بأن الله لن يخذله، بل يرى في الفتن طريقا للنجاح، وفي العقبات سلما للارتقاء، وفي المحن صبرا للثبات. يروي القرآن الكريم مشاهد تجسد حسن الظن بالله في أبلغ صوره، فها هي مريم الصديقة في أشد لحظات الضيق حين ألجأها المخاض إلى جذع النخلة تقول من شدة الكرب: يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. وكان حسن ظنها بربها راسخا في فؤادها، فاستعاذت بالرحمن من القادر عليها قائلة: إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. فتتنزل عليها رحمة الله في قوله: فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا، وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا، فكلي واشربي وقضي عينا. وفي مشهد يفيض بعظمة الإيمان وحسن الظن بالله تتجلى قصة نبي الله إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار في موقف
الله ونعم الوكيل، فتحولت النار بأمر الله بردا وسلاما، شاهدة على عظمة التوكل وثمرات حسن الظن بالله. ويتجلى معنى حسن الظن بالله في حياة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يوم الهجرة حين كان في الغار مع صاحبه أبي بكر رضي الله عنه، وقد حاصره الخطر، حتى قال أبو بكر رضي الله عنه في خجل: لو أن أحدهم نظر تحت قدميه لأبصرنا. فأجاب النبي صلى الله عليه وسلم بطمأنينة يقين: ما ظنك يا أبا بكر باثنين الله ثالثهما، ليؤكد أن القلوب العامرة بحسن الظن بالله لا تهتز أمام الخوف. وازدادت هذه السكينة رسوخا حين قال: لا تحزن إن الله معنا. في هذا الموقف درس خالد في التوكل والإيمان بأن الله لا يخذل عباده الصادقين. حسن الظن بالله ليس قاصرا على الأفراد، بل هو زاد الأمة بأسرها ومصدر قوتها في مواجهة أصعب التحديات. ففي غزوة بدر حين كان المسلمون قليل العدة والعتاد، وقفوا أمام جيش المشركين الذين فاقهم أضعافا مضاعفة، ومع ذلك نصره الله لأنهم وثقوا به، وأيضا أن القوة